السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في البداية حابب أشكر حضراتكم على حسن المتابعة، وأتمنى الناس اللي مشتركتش تشترك عندي في القناة. جمعة طيبة عليكم جميعا إن شاء الله بإذن الله، وربنا يجعلها جمعة سعيدة إن شاء الله بإذن الله على الناس كلها. عندنا كلام كتير قوي النهارده ومهم عن النادي الأهلي وعن نادي الزمالك، المباراة بتاعت النادي المصري ومباراة الزمالك مع بيراميدز. احنا عارفين إن الأهلي امبارح كان اجازه من التدريبات، والنهارده ان شاء الله باذن الله بدا تدريبات الساعه 10 الصبح، وبكره ان شاء الله باذن الله السبت هيدخل معسكر عشان مباراه سان جورج في بطوله افريقيا ان شاء الله باذن الله. طيب نتمنى ان شاء الله باذن الله التوفيق باذن الله، ونتمنى ان الاهلي يفضل على نفس المستوى بتاع ماتش النادي المصري، لان الاهلي احنا عارفين اللي هو زعل جماهيره جدا جدا في مباراه اتحاد العاصمه في نهائي كاس السوبر الافريقي، ودي طبعا خساره، كانت خساره 1-0 بضربه جزاء، وخساره بطوله. يعني كان نفسنا الاهلي يحقق البطوله دي في بدايه الموسم الجديد ان شاء الله باذن الله، بس قدر الله ما شاء فعل، وان شاء الله باذن الله خير. احنا عارفين الاهلي قدر يفوز على النادي المصري 4-0، ودي نتيجه كويسه جدا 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 في ظل الطريقه اللي بيلعب بيها كابتن علي ماهر قدام النادي الاهلي. بيلعب بطريقه دفاعيه بحته، وبيلعب على الهجمات المرتده، وقدر في كذا ماتش كده بالطريقه بتاعته دي يتعادل مع النادي الاهلي. وان شاء الله باذن الله الاهلي قدر باللعيبه بتاعته والمدرب بتاعه يفوزوا 4-0 على النادي المصري. كان ماتش صعب جدا، بس الاهلي واللعيبه بتاعته والمدرب سهلوا الماتش. الماتش كان حلو قوي من النادي الاهلي. رضا سليم ادى اداء كويس جدا جدا جدا. بيرسي تاو لما بدا ياخد على اللعب رضا سليم، وبدا ياخد على اللعب حسام عاشور وامام عاشور ومحمد هاني، كان قافل له الحته اللي بعديه دي، وكان مديله اريحيه في الحته اللي قدام. قدر يأدي باداء كويس جدا جدا جدا، واللعيبه بنسبه كبيره كانوا واقفين على رجليهم، ونتمنى اللي هم يفضلوا على نفس المستوى ده ان شاء الله باذن الله. احنا عارفين ان بيرس تاو طلع مصاب، كان عنده خبطه كده في ركبته كدمه، ورضا سليم برضو عنده نفس الكدمه دي، فاحتمال مستر كولر يريحهم الماتش بتاع سان جورج. سان جورج مش فريق قوي قوي، فاحتمال رضا سليم وبيرس تاو هيريحهم. التشكيل المتوقع اللي ممكن يلعب بيه مستر كولر في ماتش مباراه سان جورج يوم الاحد، هيبدا بالشناوي، محمد هاني، بيفاضل هو دلوقتي بين رامي ربيعه وياسر ابراهيم. احنا عارفين ان ياسر ابراهيم رجع من الاصابه وخلاص اتمرن كذا تمرينه، ولعب حتى الماتش بتاع اتحاد العاصمه ده في نهايته، فاحتمال الراجل يعتمد عليه في المباراه الجايه. فاحتمال بيقارن بين ربيعه وبين ياسر ابراهيم. محمد عبد المنعم اساسي طبعا، علي معلول في خط النص. الراجل محتار يبدا بكوكا ولا يبدا بمروان عطيه. اظن بنسبه كبيره جدا هيبدا بمروان عطيه، وكان قاعده الماتش اللي فات قرصه ودن كده عشان الالتحامات اللي هو بيعملها والاندفاع اللي هو بيعمله في الحته اللي هي الاخيره بتاعه الدفاع دي. فان شاء الله باذن الله يبدا بامام عاشور، وهيبدا ب ديانج، ومعاهم مروان عطيه. في اليمين هيبدا بحسين الشحات، والشمال بيقارن بين الاثنين، بيقارن بين طاهر محمد طاهر واحمد عبد القادر. فاحتمال بنسبه كبيره جدا يبدا باحمد عبد القادر، وفي قدام هيبدا بكهربا، لان احنا عارفين المودس مش هيلعب الماتشين بتوع سان جورج. فنتمنى له ان شاء الله باذن الله التوفيق. ان شاء الله باذن الله المباراه هتكون الساعه 7 يوم الاحد، ونتمنى ان شاء الله باذن الله يكون مباراه تليق باسم النادي الاهلي وبلاعيبه النادي الاهلي وجماهير النادي الاهلي، اللي الاهلي خد موافقه اللي الماتشين بتوع سان جورج هيبقوا كل ماتش فيهم فيه 30,000 متفرج. فان شاء الله باذن الله نتمناها تكون مباراه كويسه، ونتفرج على مباراه قويه. طيب نروح لنادي الزمالك والقلق اللي موجود في نادي الزمالك، والمباراه بتاعت نادي الزمالك وبيراميدز. نادي الزمالك امبارح اظهر للناس كلها اللي سكواد نادي بيراميدز اسماء كبيره جدا ولاعيبه كبيره جدا، وعاملين صفقات كتير جدا باسعار غاليه جدا جدا جدا. بس الزمالك بين للناس كلها اللي دي بالونه، يعني
نفخه كدابه. ف الماتش امبارح بيراميدز كان ماسك الشوط الاول ولعب كويس جدا، وكان يقدر يحرز اكتر من 3-4 اهداف. ليه؟ لان لعيبه الزمالك ما عندهاش ثقه. الراجل بتاع الزمالك اوسيرو ده كان بادئ بتشكيل غلط، و ما كانش دارس قوي فرقه بيراميدز، وما كانش مركز قوي اللي هو يقدر لو عايز يكسب هيكسب. معاه جماهير، معاه لعيبه كويسه جدا جدا. الزمالك يا جماعه والله عنده لعيبه كويسه، لو لعب بنفس اللعيبه او التشكيل بتاع الشوط الثاني في اي مباراه في اي بطوله هيبقى كويس جدا. يعني هو مطلع مثلا سيف الجزيري بره القايمه. ليه مطلع سيف الجزيري بره القايمه؟ انت كده كده ما عندكش مهاجمين، نزله. مطلع مقعد مصطفى شلبي على الدكه، مقعد شيكابالا على الدكه. نزل. لو بدات من بدايه المباراه كانوا قدروا يبقى في الشوط الاول حتى على الاقل يعني هجوم كويس للنادي الزمالك. الزمالك يظهر بصوره كويسه، شيكابالا يقدر يستحوذ على الكوره بفتره كبيره جدا، يقدر يلعب مصطفى شلبي، يقدر يلعب اوباما، وكان نيمار امبارح كان كويس جدا. فنتمنى ان شاء الله باذن الله من الراجل تركيز شويه، لان الزمالك فريق كبير عنده جماهير كبيره جدا جدا ما تستاهلش اللي الراجل ده بيعمله معاهم. ونتمنى ان شاء الله باذن الله لما يرجع زيزو ولما يرجع فتوح كمان ولما يرجع الجزيري الزمالك هيبان بشكل كويس جدا. الزمالك نزل الشوط الثاني مع التبديلات، الراجل غير 4 تبديلات ما بين الشوطين. نزلوا اللعيبه مركزين شويه، عندهم قوه هجوميه كويسه جدا، قدروا يهاجموا وقدروا يعملوا اكتر من كوره، وكانوا يقدروا يفوزوا لو حافظوا على الفوز بتاع المباراه. احنا عارفين الشوط الاول خلص 1-0، الشوط الثاني الزمالك نزل اتعادل وجاب جون كمان بقى 2-1. لو الزمالك كان فضل واقف على رجله واللعيبه بتاعته فضلت واقفه على رجليها ومصدقين اللي هم يكسبوا نادي بيراميدز كان كسبوه. بس الزمالك تحس اللعيبه بتاعتهم ما فيهاش ثقه، وده غلط جدا جدا. اللعيبه ما يبقاش فيها عندها الثقه بتاعه الفوز. اللعيبه احنا عارفين اللي هم لعيبه دوليين، 90% منهم دوليين. اللعيبه الصغيره بتلعب في المنتخبات الاولمبيه ومنتخبات الشباب، واللعيبه الكبيره فيها كتير جدا بيلعب في منتخباتهم. المحترفين بيلعبوا في منتخبات بلادهم وبيلعبوا في منتخب مصر. نتمنى باذن الله ان شاء الله باذن الله نشوف الزمالك في مستوى كويس، لان احنا عارفين اللي الاهلي والزمالك هم قطبي الكره المصريه. انا مبسوط جدا، كان نفسي الزمالك طبعا يفوز امبارح، بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. ومبسوط جدا ان الزمالك قدر يتعادل مع نادي بيراميدز، ونتمنى له الخير ان شاء الله باذن الله. احنا عارفين ان هو عنده مباراه مهمه جدا جدا في البطوله الافريقيه مع فريق الترا سولار، لان هو خسران 2-0 هناك في جيبوتي. فنتمنى ان شاء الله باذن الله التوفيق لنادي الزمالك، ونتمنى اللي هو يفوز على الترا سولار بفارق مش اقل من 3 اجوان. يعني احنا عايزين الزمالك يفوز اقل حاجه 3-0 مثلا، 4-1، لازم يكون فرق 3 اجوان. واحنا اللعيبه بتاعت الزمالك وثقتنا في نادي الزمالك ان شاء الله باذن الله يعدي المرحله دي، وان شاء الله باذن الله يكون في الادوار اللي بعد كده ان شاء الله. في النهايه بشكر حضراتكم وشكرا على حسن متابعتكم ليا، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وجمعه طيبه عليكم ان شاء الله باذن الله. شكرا، السلام عليكم.